جينا اليوم باش نجربوا شيكولاته رائعة جدا. هذه شيكولاته مايسترو تونسية، هاي صنع في تونس، شركة تونسية الشوكولاتة. نجربوها ونشوفوا ترى تكون شابة ولا لا. كليت منها شوية. l'emballage تاعها تشوف فيه ما شاء الله، l'emballage تاعها مخدوم ما شاء الله. نحلوها ونشوف. هاي كي الحالة تاعها، الله غالب جات شوية من الصفر مع السلعة والسخانة شوية ذهبت شوية، بصح l'essentiel نذوقوها وخلاص. هاي معبية بال noisettes، نجربو ونشوف. بسم الله. الذوق تاعها ما شاء الله. Noisettes هاي معبية noisettes، مش كيما بعض الشركات يديرولك شوي. السعر تاعها هذا يدير تقريبا 30,000 هنا في الجزائر، كيما هي كيما الميلكا، تقريبا 30 29 هكاك. بصح ننصح بها، شوكولاتة ما شاء الله.